ذو الجلال والإكرام، ذو العظمة والكبرياء، إنه الله المستحق أن يجل ويعظم ويكرم، فلا يجحد ولا يكفر به. جلالة الله تكسو من يعظمها جلالة ونورا، حتى تجعله على منابر من نور يغبطه عليها الأنبياء، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله عز وجل: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء، أي لأجل إجلالي وتعظيمي، وهو حب في ذات الله لا يشوبه الرياء والهوى. تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. جلال الله عظمته سبحانه. يا الله، ما أعظم جلالك وما أوسع كرمك وعطائك. دعانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن نكثر من الدعاء باسمه، فقال: ألظوا بيا ذا الجلال والإكرام، أي ألزموا وأكثروا وثابروا من الدعاء بهذا الاسم: يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، حتى يستمد قلبك جلال الله ويقر في نفسك تعظيمه وهيبته، فيكرمك الله ببره ونعمه وفضله في الدنيا والآخرة. سمع الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم رجلا يدعو بدعاء، فقال: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت، المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: دع الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى. وبعد هذا أتعجز عن الدعاء أم تفتر عن السؤال؟ لك رب عظيم جليل واسع الكرم والعطاء، فآو إليه والجأ إلى ركنه الشديد، فلن يخيبك ذو الجلال والإكرام، بل سيجلك ويكرمك ويعطيك ويفتح لك من الخير ما لم يخطر على بال. إنه الله ذو الجلال والإكرام، تبارك اسمه، تعالى جده، عظيم في عطاياه، كريم في هداياه. لن تخسر وأنت تطلبه، لن تهزم وأنت تستنصره، لن تندم وأنت ترجوه، لن تذل وأنت تطلب العز منه، لن تشقى وأنت تقترب منه. سيعطيك ويسعدك ويرفعك ويجلك. إن أحبك كتب القبول لك، وسيحبك كل من يلقاك، بل سينفرج كل عسر بين يديك، وسيسخر كل شيء لك وإليك. إنه الله ذو الجلال والإكرام. الحمد لك ربي بكل جوانحي، عظيم في شانك، علي في ذاتك، لا إله إلا أنت، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.